السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. شباب، اليوم عندنا طريقة استخراج الاكواد بالمزرعة. شباب، كل ما علينا هو نفعل ال breakpoint، الشي اللي نريد نستخرج الكود ماله نحركه. شباب، مثلا انا راح احرك حصان، راح يتفاعل معنا البرنامج. Edit request AMF. شباب، نروح لل queue data، ال ID. شباب، هذا الكود مالته الحصان. يعني مثلا احنا فد شي نريد ننزله وما نعرف الكود. شباب، واذا هاي الطريقة يعني ابايكم كذابة، نحن ننسخ هذا الكود ونروح نجرب، نسوي له control C، نرفع ال break ونعطي cancel. هسه شباب، نأتي للتأكيد، نفعل علامة ال break ونحرث قطعة أرض واحدة. شباب، edit request AMF QU data. شباب، ال ID نحول الكود الحصان اللي قبل شوي استخرجناه، نسوي له control V. شباب، نرفع ال breakpoint، نعطي execute. صار عندنا الجدول، نعلم على السلة، نروح الاشهر ونرجع لمزرعتنا. شباب، مثل ما تشوفون نزل حصان بدال قطعة الأرض، والحصان يخصم 60,000 فقط. شباب، كان يخصم 100,000، هسه صار 60,000. تقبلوا تحياتي، كان معكم على شرح طه البياتي.